يا الله يا كريم. اخوي مهند، زي ما انت عارف انا من يوم الجمعة لحديت وقفه العيد انا موجود بالمحل من الصبح لاخر الليل، انا موجود 24 ساعة. بتعرف عيد ودنيا وناس وما معه. الشرط الوحيد والاساسي واللي انا جاي شغال ببلاش يعني وبديش شيء، و2 شيكل بسواش. هذاك الشخص 2 ما شيكل. يكونش موجود بالمرة بالمرة بالمرة، بديش يكون موجود. شيلي شيلي شيلي, شيلي. مش مهم مش مهم. اصلا انا بتعالج عند دكتور، بتعرف شو قال لي الدكتور؟ شو قال لك؟ قال لي المستفز ابنك. ليه؟ مش يوسف ابو الليل، انت اللي بتقول له يستفزني. طيب استنى استنى، هاي الثانية. بديش اتعصب. يلا. هي مهند زي ما قلت لك انا من يوم الجمعة لا وقفه العيد انا موجود بالمحل. مش مهم. الشرط الاساسي انه هذاك الشخص، هذاك البني ادم ما اشوفهوش، ما اشوفهوش عني بالمرة، بديش اشوفه. لا مش الدكتور بيحكي غلط، معناته هو المستفز. انا شغال معك من الصبح لاخر الليل من يوم الجمعة. لا يا عمي، لا لا، البني ادم بديش اشوفه، بحكي عني، بدوش يشوفني انا. افتح فيديو. ايش افتح فيديو، بقول لسه افتح له فيديو، افتح له فيديو. لا لا لا، احنا جايين على عيد وعيد تسامح، ما بديش، بدنا يا زلمة اذا الدنيا سامحته انا صرمايتي مش رح تسامحه. افتح له فيديو هسه بقول لك. خلص خلص، بقول لك افتح فيديو، ولك افتح فيديو يا عم. اليوم هو جاي، مين بنحلها؟ شو منتفه؟ طيب تنتف، ممنوع يصل هون. طيب هذاك الشخص ممنوع يكون هون، ممنوع يصل هون شالي، فاهم؟ هي انا نبهتك. سامحه، بديش اسامحه.